السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس من دروس توبوغرافي فاسيل. الدرس ديال اليوم غادي يكون على نيفيلمون انديريكت. بيان سور غادي نسولو راسنا اشنو هو النيفيلمون انديريكت. نيفيلمون انديريكت هي واحد لوبيراسيون كنديروها باش نديتيرمينيو لا دينيفلي اونتر لا ستاسيون اي لو بوين فيزي، على عكس كيف ما شفنا نيفيلمون ديريكت. اشنو البرانسيب ديال نيفيلمون ديريكت؟ هو اننا نديتيرمينيو la dénivelée entre deux points, ماشي entre la station et le point visé. علاش؟ حيت في النيفيلمون ديريكت ما كنستاسيونيوش البوان، كنستاسيونيو ما بين جوج ديال البوان. كنكونوا مثلا هكا اللي كتتكيل وكنشوف مثلا هذا لو بوان، كنشوف مثلا هذا لو بوان، فهمتي؟ ما ستاسيونيتش على البوان، ستاسيونيت بيناتهم. ولكن في النيفيلمون انديريكت كنستاسيوني البوان ديالي باش نعرف لا ديفيرونس d'altitude او لا دينيفلي ما بين لا ستاسيون و لو بوين فيزي. كذلك باش نديتيرميني الزد ديالها. وشنو هو الحوايج اللي كيخصوني باش انني ندير هذا النيفيلمون انديريكت؟ تيخصني لونغل فيرتيكال، ديستانس سويفون لا بونت او لا ديستانس انكليني، و ديستانس هوريزونتال، لا هوتور ديال الانسترومون، لا هوتور ديال لاكان، وكذلك الزد ديال لا ستاسيون. بالنسبه للماتيريال تيخصنا تريبي، ستاسيون توتال و كان هي الجالون و البريزم ديالو، ياك؟ بالنسبه لهنايا حنا عرفنا كيفاش في النيفيلمون ديريكت كيفاش كنحسبو، وعرفنا بلي النيفيلمون ديريكت بريسي كو هذا النيفيلمون انديريكت، ياك؟ عرفنا حيت هذا فيه بزاف ديال لي زيرور على عكس نيفيلمون ديريكت. هنايا اول حاجه غادي نعرفو هي واحد الحاجه، هي ان هنايا الدينيفلي هو كنعرفوه هو لا ديفيرونس دالتيتود ما بين لا ستاسيون و لو بوين فيزي. ولكن ما تكون عندي واحد الحاجه اخرى سميتها حتى هي الدينيفلي، ولكن ما بين جوج ديال الحوايج، ما بين لا ستاسيون وما بين لو بوين فيزي. انا شحال في لا ستاسيون؟ في لا ستاسيون لاباراي يعني انسترومون، وحط في لو بوين فيزي لاكان اللي هي شنو هي؟ انسترومون تاعي، ياك؟ دونك بغا يكون عندي واحد دينيفلي اللي هو ما بين هادي وهادي، ما بين لاباراي ولاكان، عند هادي نازله وهادي طالعه. دونك كاين واحد الفرق في لاوتور بيناتهم، ياك؟ اشنو كنسميوه؟ كنسميوه دينيفلي انسترومونتال اللي هو هذا، فهمتي؟ شتي الفرق ديال لاوتور بيناتهم ما بين البوان العاليه فيهم، عندك شتي هنايا هذا هو الفرق في لاوتور بيناتهم. هذا شنو كنسميوه؟ قلنا كنسميوه دان انسترومونتال، ياك؟ هذا كنسميوه دينيفلي انسترومونتال، هذا السي هذا، ياك؟ دونك حنايا بغينا مثلا ديتيرمينيو هاد لو بوين ا، ياك؟ بغينا ديتيرمينيو هاد لو بوين ا، وفي المثال عندي اس تي زد ديال اس تي كيساوي لي مثلا 10.00 متر، ياك؟ 10 مثلا. اشنو كنعرف انا حسب مبرمجه الخطوطه؟ كنبقى غادي طالع، طلعت للفوق راه كنزيد، نزلت لتحت راه كنقص، كان عندي خط افقي راه كنمشي معاه، ما كنزيد ما كنقص. بحال هنايا انا الا بغيت زد 2 ا، الا بغيت زد 2 ا اشنو غادي ندير؟ زد 2 ا اشنو كتسوى ليا؟ هي كترجع معايا لهنايا من البلاصه اللي عندي فيها لاكوت. دونك هذا هو الريفيرونس ديالي. بغيت نمشي لهنا وبغيت ندير زد دو اس تي، ياك؟ زيد دو اس تي خصني نطلع مازال، ياك؟ بغيت نطلع كنوصل لهنايا، ملي طلعت باش زدت، فهمتي؟ باش زدت ب اش تي، ياك؟ انا يلاه واصل هنايا، مازال ما وصلتش هاد الخط الافقي باش نمشي وندوز الجهه الاخرى. دونك خصني نزيد هاد السي هادي بلوس سي، ياك؟ اشنو قلت لك انا؟ الا وصلتي في شي خط افقي راه يسير معاك، حيت راه ما كيتزاد ما كيتنقص والو. دونك بحال هنا بحال هنا، انا وصلت لهنايا يعني خصني ننزل باش نوصل ل دونك موان اش في، فوالا. شوف معايا هنا، تخيل معايا عطيت هذا اش تي مثلا متر و50، وتخيل معايا عطيت هذا اش في
متر و70. مثلا ياك جيت انا اش عندي اس تي كاينه، اش تي كاينه، اش في كاينه، اش بقات ليا سي اللي هي اش اللي هي دينيفلي انسترومونتال ما بين لا ستاسيون و البوان فيزي. ياك انا غادي نمشي وغادي ندير واحد التريونغل عندي هنايا، ها هو غادي الزاويه اللي هي بتكون فيها ديك الدوره، اش هي الكونديسيون هنايا. هنا عندي تي اي، هنا عندي تي اش، هنا عندي سي، هنا عندي في. ياك انا شنو بغيت؟ بغيت هاد السي. ياك وهاد السي غتبدا باش تفهملي واحد الحاجه، السينوس والكوسينوس عقل عليهم بواحد الحاجه. انا بغيت ندير السينوس لواحد لونغل. ياك بدا ديما كنقسم على الوتر. ياك ديما كنقسم على الوتر اللي هو اطول ضلع في المثلث قائم الزاويه. مثلا في السينوس كنشوف شنو هي لونغل اللي كتشوف ليا في هذاك، كتشوف شنو هو الضلع اللي كيشوف ليا في هذاك الزاويه. مثلا هنايا بغيت ندير السينوس ديال في، راه هي دي اش شاده كيشوف فيها على هذا على هذا. مثلا بغيت ندير الكوس، هو كوتي شي حاجه اللي كوتي، شي حاجه اللي حدايا. ياك الكوس ديال في هو سي على دي اي، هادشي اللي بغيت انا بغيت سي. ياك دونك اش غادي نطبق الكوس ديال في شنو كيسوى ليا سي على دي اي. ياك هذا امبليك كو سي كتساوي ليا الكوس ديال في فوا دي. ياك كوس ديال في فوا دي. مزيان انا سي كتساوي لي الكوس ديال في فوا دي، بغيت نعوضها هنا فهمتي، بغيت نعوضها هنايا باش نخدم. ياك نمسح هادشي غنخليه باش نعرف شي اختلاف بين القول ولا شي حاجه. يعني غنكتبها نكمل عن هنا، هادشي هذا راه هو ها هي زد دو ا شنو غتسوى ليا زد ديال اس تي بلس اش تي بلس الكوس ديال في فوا تي اي، نديرو هادشي هكا بحال موان اش في. فهمتي موان اش في هنايا بيكون تطبيق عددي وبيجي يخدم، يعني لا اقل ولا اكثر. يعني ينفع انك دير الشيما وتطبق ليها مبررات الخطه، راه جبتي الزايد ديال ا، حيت راه النيفيرمون انتيغ راه ساهل بحال النيفيرمون ديالك راه ساهل لواحد الدرجه اللي بزاف. فهمتي راه ممكن عاوتاني ندير واحد الحاجه، مثلا ممكن نجبد انا هادشي، ممكن ندير طونجونس ديال في الطونجونس ديال المقابل على المحاجي. فهمتي يعني دي اش على سي، دي اش على سي. ولا الا بغيت سي شنو كتسوى ليا دي اش على طونجونت في. ياك هادشي واضح؟ لا واضح. كنتمنى حيت هادو معطيات اللي قدام وخدمت بهم في الاعدادي وخدمت فيهم في الثانوي. يعني انا درت لهم كمراجعه بسيطه باش انك انت تفهم. الطونجونت ديما كنجيب المقابل على المحاجي، بالنسبه للطونجونت ها هو المقابل لهاد الزاويه، ها هو اللي حداها. فهمتي دابا هاد الزاويه هادي المقابل ديالها المحاجي ديالها الوتر. فهمتي يعني على حسب انا اش بغيت نخدم. انا فاش خدمت بالكوس ها انت كاين اللي يقول لي وعلاش ما خدمتيش بالسينوس. انا الا بغيت نخدم بالسينوس بغيت نولي خدام بالضلع المقابل على الضلع على الوتر، الضلع المقابل على الوتر، وانا كنقلب على السي دونك ما غاديش تسلكني. فهمتي دونك غادي نخدم بهادي ولا هادي بحال اما الكوسينوس ولا الطونجون، وكندير التعويض ديالي وكتعطيني زد ديال ا. فهمتي دونك انك ابليكي هاد المسائل هادو باش ما باقيش تلقى فيهم مشكل. يعني الابليكاسيون نيميريك اون فوا انك تكون عندك بيكوليتيس علميه ادغيا ممكن تبدا كدير
في لي زيكزومبل حتى تقدروا الحجرات الكالكولاتريس فهمتي. دونك هنا نكون ساليت الكالكول ديال الزاد بنيفيلمون انديريكت. كنتمنى انكم تكونوا توفقتوا في الفهم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.